نعم. انت باغي تمشي للمدرسة غاقول. تيضحك صحابو تا هو غتديه على الموت. شي كيضحك وكيضرب. راه كيقول صحابو غيركب على الموت. يلا هاي يلا زيد زيد ولا كيعرف كل شيء. وتبارك الله عليكم المشاهدين الأعزاء، سمعتوا مزيان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو ونتمناوكم الحباب تبارطاجيو الله يخليكم علينا وشكرا لكم بزاف بزاف. كما شوفوا معنا دابا حنا حايد مع السي محمد كنديوه للمدرسة ونجيبوه، ولكن القراية الله يجيب، القراية راه الله يجيب. المهم حنا كام حنا ما قاريينش، حنا باش غنقولوا راه نراجعوا معاه ولا نزيروا معاه، حنا ما قاريينش، القراية على قد الحال. نتمناو من الله الخير لينا وليكم وللجميع. دابا غنمشيو نوصلوه، واخا كنضربوا مع هاد الشيء ديال تماره، ماشي لعل وعسى تكون شي نتيجة ان شاء الله في الاخر. صندالتك راك خرجتيها لداخل. كترضع هي الرضاعة. راه صندال لداخل، سيري جيبي. عيني ورا. ميلات. هانتوما اخوتي الحبيقات ديالي راهم كينوضو. هذيك الاقامة العبديه اللي درتها في البيت حتى هي راها بدات كتلقح. ايوا هنا الحباب درت فليو، حتى هذا فليو، وهاد الطاسه حتى هي زرعت فيها الحبق، وهاد الوريده هادي، هذا الزعتر، وهذا فليو. الله يبارك يبقى فيك. فيه القرقة. ايوا هنا ديك الفروج اخوتي جات حايد علينا ما عرفت من. ولا كيجي ياكل مع الدجاج هنا وجالس. الفليسات اخوتي هاد الكحل وديك البيضاء هما اللي كنا شرينا صغيورين، تبارك الله قداش ولاو. دابا راه ولاو عتيتيكات زوينين. وهادو خلاص الحمر اللي شريناهم، هذا كنا عاوتاني شريناهم صغارين، ودابا شوف تبارك الله قداش ولاو، بداو كيكبروا. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. صباح الجو بارد تبارك الله ما شاء الله. كي كتصبح هاد البرودة ايوا راه اخوتي هو اللي غادي ليه، غادي الشانطي السي محمد المدرسة وغادي للمدينة حيت كيبيع ويشري. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. جيت ما بنادم الا بقى تابع قناة قناة، مرة يتخلص مرة ما يتخلصش. ايوا ويجلس على الغرد. اللهم بنادم تيعاون تيدير شوية هكا شوية هكا. تبارك الله الزيتون هاد العام جاي تبارك الله، شي تبارك الله بيضة النوارة جاي ان شاء الله هاد العام صعبة الزيتون، الله يكمل عليه يا ربي. راه ملي تيكون جاي الزيتون عند الناس راه تيكون الرزق عند كلشي. ايوا الحمد لله على هاد النعمة الله سبحانه وتعالى. اختي عندنا هو نقول عليك قد هي كبرت. ايوا هادشي اللي كاين. ديك الاقامة خوتي عزيز تبارك الله نتوما هي زوينة، كبرت الاقامة وداك سميتو الكحيله والقرعه كلشي تبارك الله كبر. حيت تبارك الله دابا مع السقا الارض بدات كتنشف، ومع السقا الدنيا باقا زوينة. شوفوا الصياد فليات لقيناها نايض الراس، شفتو هاي تبارك الله مغبغه. صوبنا الماكينة ديالنا، راح صوبنا ليها النشاف وصوبنا ليها الفراك. ايوا دابا راني غادي نخرجها ان شاء الله نجربها. راه من جابها ايوب حطها ليا هنا. دابا غادي نخرجها ان شاء الله نصبن بيها، وباش عاد ان شاء الله نشوف ليها بلاصتها. دابا هي خصني نشوف ليها بلاصتها، نديرها في بيت سي محمد ولا في الكوزينة باش تبقى كما تنقولوا. انا كنت طالقه منها الصراحه، كنت نخليها في الشمس، في الشتاء، كلشي كيدوز عليها. داكشي علاش دابا غادي نخرجوها نصبنوا بها ونعناو بها شويه. سير شبورة. سير عند خوك. شبورة. راه غنضربك. شبورة. سيري دابا، سيري خرجي مورا، سيري خرجي مورا، غادي خرجي. شبورة. ايوا اخوتي، زي ما نقول لكم مصبانه، غير حطي مصبانه وخلاص. هو بيديك والله تقيل صابنين، ولا حنا كنا كنصابنو بيدينا، ولكن دابا اخوتي عزاز والو مبقاش خاص. واخا وليت كنصبن بيدي كيفاش الصابون يتقطع. هي الماكينة اخوتي عزاز الله على رحمه. رحمه كبيره. ماما ماما ماما. سيري طيب اللعبة ديالك. حيدي. ماما. لا كاع تقول صبح حال. سيري شوفي مول الكومي راجل، سيري غتولي شوفي الكومي. ها؟ نجربو بعدا هاد. مرة كيصدقوا هادو راه كيولوا خسروا دغيا دغيا. ماما كاينه ماشي جابي. بابا. ماما انا ماما. كما قلت لكم اخوتي، كما قلت لكم اخوتي، هادو مواطنين ملي كيدخلوا هكا اليد المعلم. ماما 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 جميلة جميلة. لا انا يا ماما. ماما يا ماما سير قولي المورا. نورة ماما. كما قلت لكم اخوتي عزيز، هاد المعلم انا دابا ماكيتي من نهار شريتها الشيخ، هادي ثالث مرة وانا كنصاوبو الفراكه، اول مرة غنصاوبها الفراكه، اول مرة خسرت لي، وكنتمنى من الله توليش تعاود تكرر، ويعني المرة الجاية الا خسرت صافي ما غاديش عاد نولي نحتاج نصاوبها ان شاء الله، نولي نبقى بلاش حتى نولي نشري وحده. يعني نديرها ديناها للمعلم قال له غنصاوبها لك هاد المرة، ولكن مرة اخرى بلا ما تحتاج تخسر معاها فلوسك. والله الا خوتي عزيزي الا 3000 ريال باش صاوبات. ايوا ولكن ماشي مشكل اخوتي، حيت فيها النشاف، صاوبت لها هاد المرة النشاف والفراك بجوج. ايوا هادشي اللي كاين. المهم هاد النهار غادي ان شاء الله حويجات وليداتي كلشي محطوط، وبحكم البرودة هاد النهار ديال الشغل الصراحة الله عاي عاي ما كتخليش في خوها. ايوا خوتي دابا راه جا عندنا مول الكومير. ايوا والله الا خوتي ما عنديش الخوت الصراحة باش نفطر، ولكن ما عنديش حتى اللي يشري لي كومي، ما عنديش. اش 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 خلاوش في ديك القرعة. اش اش طلع اش طلع اش طلع اش طلع اش طلع. ايوا هادشي اللي كان اخوتي زوج، كنبغي نشارك معكم الاجواء ديال الصباح ديالنا ديال البادية وكي كنصبحوا، ونمشي الصراحة نشوف لي يشري ليا شي كوميره ولا جوج باش نختار انا ووليداتي بما نعجن الخبز. اش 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 طلع اش طلع خلاوش ديك القرعة الناحيس.